حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إنها عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا من ورثة جنة النعيم، ولا تخزنا يوم يبعثون. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، وبارك لنا فيما رزقتنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب، وارزقنا من حيث لا نحتسب، وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا، وشفاء من كل داء. اللهم فاطر السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، قيم السماوات والأرض ومن فيهن، مليك السماوات والأرض ومن فيهن، مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون